Hi، كيفكن؟ شو اخباركن؟ طمنوني عنكن. انا نانو. اليوم اول ظهور الي على القناة. بتمنى تدعموني وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوني من ال like وال share وال subscribe. ورح نزل كل شي بخص الموضة، الديكور، البيت، الطبخ. حتكون فيديوهات كتير متنوعة وحلوة إن شاء الله. ولا تنسوني من دعمكم، محبتكم، تعليقاتكم الحلوة ليصلكم كل جديد. تابعوني وتابعوا الفيديو للأخير، وعطوني رأيكم بالفيديو. هذا أول فيديو إلي، بتمنى تشجعوني. عملت ستايلين للحجاب مع طاقية، طبعا لكنزة واحدة، وجربت 4 بروشات من ال collection اللي الفيديو اللي قبل هذا الفيديو. اللي ما تابع الفيديو يروح يتابع الفيديو. نزلت collection بروشات كتير كتير مرتبة. ولا تنسوا تعطوني رأيكم بالفيديو، وأي أحلى بروش للبلوزة طلع، وأي أحلى طاقية طلعت أحلى مع ال style الحجاب، السودا ولا البونتية المنقطة. عطوني رأيكم، بهمني كتير رأيكم كرمال استمر وتستمر قناتي. بحبكم كتير، لا تنسوني من الدعم، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، ولا تنسوني من دعواتكم. اعطوني رأيكم، اي طاقية طلعت احلى، هاي ولا هديك؟ انا حبيت الصراحة هديك اكتر، حسيتها اجمل من هاي. هلا بدي اجرب 4 بروشات على هاي البلوزة. هلا انا حسيت اللي فيها لولو كتير طلعت حلوة على الكنزة على البلوزة، واللي فيها دناجيش اسود سادة كمان طلعت كتير كتير حلوة. انا حبيت اكتر شي اللي نازل منها هيك دناجيش، حسيتها كتير طالعة style حلو على البلوزة، وعطت حركة كتير حلوة غير عن الربطة طبعا. اعطوني رأيكم صبايا، كرمال في كتير collection بروشات. اللي ما تابع الفيديو اللي قبله يروح يتابعه، لانه في collection كتير حلو للبروشات. يلي بحب يشترك بصفحتي يعمل لي follow. حطيت الرابط بال description بالوصف. يلي بتحب هيك نوع فيديوهات وبتحب الاكسسوارات وبتحب ال fashion تفوت على صفحتي، حاطة الرابط انا بال description. عملوا لي follow ودعموني، ولا تنسوني من كومنتاتكم الحلوة واللايكات كرمال يصلكم كل جديد. وتابعوا الفيديو للأخير، واكتبوا لي تحت بالكومنتات أي بروش أحلى طلع على البلوزة. أنا هلأ رح أترككم.